السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غنبداو لا كوفيجي ديال السيري نيميرو 5 بالنسبة للبريميتيف دو فونكسيون. إذا كما شفنا في الفيديو السابق شفنا العلاقات بالنسبة للبريميتيف ديال لي فونكسيون يوزيال. إذا نبداو بالإكسرسيس 1. إذا ديتيرميني البريميتيف دي بولينوم سويفون. عندنا البولينوم الأولى بي إكس إيكال إكس على بويسونس 8 بلس إكس أو كاري. غنذكرو إذا لا كانت عندنا أون جينيرال، لا كانت عندنا إف لي إكس إيكال إكس على بويسونس إن، شنو هي البريميتيف ديالها؟ غرون إف لي إكس اللي هي إكس على بويسونس إن كنزيد لها واحد وغنقسمها على إن زائد واحد بلس كونستونت. متفقين؟ إذا عندنا اف لي اكس دابا ايكال اكس على بويسونس 8 بلس اكس كاري، دونك مباشرة نقراو اف لي اكس شنو غتساوي 8 غنزيدو لها واحد 9، دونك غتولي اكس على بويسونس عندنا بلس 8 بلس 1 غندير مباشرة مثلا هاد البويسونس 8 غنزيد على واحد هي 9 على 9 بلس وهاد اكس كاري غتولي هي اكس على بويسونس 3 على 3 بلس كونستونت. بالنسبة للثانية اف لي اكس ايكال 3 اكس كاري بلس 5 اكس بلس 1، دونك مباشرة البريميتيف ديال اف لي اكس دابا 3 اكس كاري 3 كونستونت فوا اف لي اكس. دابا كنعرف ان كان عندنا كونستونت فوا اف، البريميتيف ديال هاد كونستونت فوا اف شنو غنقدر انا الفا غتبقى كندير البريميتيف ديال اف. دابا هنا 3 غتبقى عندنا وغنضربها فاش في البريميتيف ديال اكس كاري. البريميتيف ديال اكس كاري كما قلنا اكس كاري غنزيدو على واحد جوج زائد واحد هي 3، دونك اكس على بويسونس 3 على 3 بلس 5 كونستونت وندير البريميتيف ديال اكس اللي هي اكس راه هي اكس اس واحد، دونك واحد زائد واحد هي جوج، دونك تولي اكس كاري على جوج زائد مثلا كون ا. الا كان عندنا ا اف لي اكس ايكال ا، شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي ا اكس، دونك اكس هي ان اكس اللي هي اكس بلس كونستونت، دونك اف لي اكس ايكال 3 نسامبليفيو مع 3 بقات لنا اكس على بويسونس 3 plus 5 sur 2 x carré plus x plus constante. دابا ندوزو للتروازيام. إذا عندنا اف لي اكس هنا إيكال اكس على بويسونس 9 موان 3 اكس او كاري بلس 2، دونك بريميتيف مباشرة بريميتيف. إذا هنايا اكس على بويسونس 9 غنزيد على واحد هي 10، دونك تولي اكس على بويسونس 10 على 10 ياك موان 3 كونستونت بقات عندنا فوا اكس كاري. اكس كاري شنو هي الديريفي البريميتيف ديالها؟ هي اكس على بويسونس 3 على 3 بليس عندنا كونستونت البريميتيف ديالها هي دي كونستونت فوا اكس، اذا 2 اكس بليس واحد الكونستونت، دونك سامبليفيكاسيون هنايا. اذا اف لي اكس غتساوي غرام اف لي اكس اللي هي 1 سور 10 اكس على بويسونس 10 موان اكس على بويسونس 3 بلس 2 اكس بلس كونستونت. متفقين؟ بالنسبة للفونكسيون الرابعة، إذا عندي اف لي اكس إيكال موان 5 اكس على بويسونس 5 بلس 3، دونك مباشرة نعطيو البريميتيف. دونك كما غادا البريميتيف غنعاونوكم باش من نوصلو لي زانتيغرال هادو راه خاصهم يكون عندك بوغ ديتيرميني البريميتيف خاص تكون عندك لا ميثود. لا ميثود خاص تكون عندك باش يمكن لك تحسب الانتيغرال. اذا ما كاينش كتعرف لي بريميتيف لي زانتيغرال ممكن لك تحسبهم. متفقين؟ اذا غرون اف لي اكس شنو غتساوي؟ اذا موان 5 كونستونت بقات عندنا اكس على بويسونس 5، دونك على بويسونس 5 غنزيد لها واحد هي 6، دونك اكس على بويسونس 6 على 6 بلس 3 كونستونت قلنا البريميتيف ديالها هي كونستونت فوا اكس، اذا 3 اكس بلس كونستونت، دونك غرون اف لي اكس شنو غتساوي؟ هي موان 5 sur 6 x à la puissance 6 plus 3x plus constante. Donc دوزو cinquième fonction. إذا عندي f لي x égale x à la puissance 4 sur 3 moins 12 x au carré plus 3 sur 2. Donc grand f لي x
غتساوي اذا عندي كونستونت 1 sur 3 هي 1 sur 3 بقات عندنا 1 sur 3 كونستونت حيت اكس لا بويسونس 4 على 3 هي 1 sur 3 اكس لا بويسونس 4 دونك 1 sur 3 بقات عندنا اكس لا بويسونس 4 اذا بريميتيف ديالها هي اكس لا بويسونس 5 sur 5 moins 12 هي كونستونت اكس كاري شنو هي بريميتيف ديال اكس كاري هي اكس على بويسونس 3 على 3 بلس عندنا كونستونت بريميتيف ديالها هي كونستونت فوا اكس اذا 3 sur 2 اكس بلس كونستونت دونك بريميتيف عندنا هي دابا 1 sur 3 fois 1 sur 5 هي 1 sur 15 x à la puissance 5 ياك 12 sur 3 هي 4 إذا moins 4 x à la puissance 3 plus 3 sur 2 x plus constante. بالنسبة dernier إذا عندنا f de x égale à moins 4 sur 3 x à la puissance 3 plus 6x donc grand f de x إذا عندي constante بقات عندنا هي moins 4 sur 3 x à la puissance 3 بريميتيف ديالها هي x à la puissance 4 sur 4 plus إذا 6 constante x carré هذاك x بريميتيف ديالها هي x carré على جوج متفقين plus constante donc grand f de x égale 4 نسامبليفيو مع 4 بقى عندنا moins 1 sur 3 x à la puissance 4 6 نسامبليفيو مع 2 بقى عندنا 3 إذا plus 3 x carré plus constante إذا دابا لي بولينوم ضبطناهم لي بولينوم ساهلين بوغ ديتيرميني لي بريميتيف متفقين دابا ندوزو التمرين الثاني إذا l'exercice 2 إذا déterminer dans chaque cas les primitives de fonctions suivantes إذا عندي الفونكسيون الأولى f de x égale 15 x au carré moins 1 sur 3 x plus 2 إذا عندي polynôme إذا directement grand f de x إذا 15 غتبقى عندنا x au carré primitive ديالها قلنا هي x à la puissance 3 على 3 moins 1 sur 3 و x primitive ديالها هي x au carré على جوج بلس كونستونت هي دي كونستونت فوا اكس بلس واحد كونستونت دونك اف لي اكس ايكال اذا 15 على 3 هي 5 اذا 5 اكس على بويسونس 3 موان 1 sur 3 فوا 1 sur 2 هي موان 1 sur 6 اكس او كاري بلس 2 اكس بلس كونستونت بالنسبه للفونكسيون الثانيه اف لي اكس ايكال اذا موان 3 اكس بلس 1 sur 4 x à la puissance 3 donc grand f de x directement إذا هنايا moins 3 constante fois x شنو هي primitive ديالها هي x au carré على جوج plus 1 sur 4 و x à la puissance 3 هي x à la puissance 4 على 4 plus واحد constante donc grand f de x غتساوي إذا moins 3 sur 2 x au carré 1 sur 4 fois 1 sur 4 حنا دابا x au carré على x à la puissance 4 على 4 هي 1 sur 4 fois x à la puissance 4 donc 1 sur 4 fois 1 sur 4 هي 1 sur 16 x à la puissance 4 plus constante إذا دابا داو لي بولينوم ندوزو عندنا فونكسيون راسيونيل إذا 3 عندنا f ل x égale 1 sur x au carré plus 3x donc كما كنعرفوا ان الديريفي ديال 1 sur x كنعرفوا اش كتساوي هي moins 1 sur x carré donc بريميتيف ديال 1 sur x carré غنضربنا في moins 1 ولا moins 1 عطينا الديريفي هي moins 1 sur x ملي غنضربنا في moins 1 غادي ندخل الحق ندخلها لداخل حنا تخرج ماشي moins 1 ماشي مشكل يعني غنضرب في moins 1 عطينا هنا 1 sur x au carré donc primitive ديال 1 sur x carré هي moins 1 sur x donc مباشرة f ل x اش غتساوي primitive ديال 1 sur x carré primitive ديال 1 sur x carré هي moins 1 sur x وهنايا بلس 3 كونستونت x primitive ديالها هي x au carré على جوج بلس واحد كونستونت دونك نحيد لي من هنايا دونك f ل x اش عطينا هي moins 1 sur x plus 3 sur 2 x au carré plus constante
إذا بالنسبة كطريقة فونكسيون، إذا اف لي إكس إيكال، إذا عندي موان 2 سور 3 إكس بلس 3 على إكس كاري. إذا كما كنعرف قلنا البريميتيف ديال 1 سور إكس كاري البريميتيف ديالها شناهي؟ هي موان 1 سور إكس. دونك غران اف لي إكس إيكال، إذا هنايا أول حاجة إذا موان 2 سور 3 كونستونت فوا بريميتيف ديال إكس. بريميتيف دو إكس هي إكس كاري على جوج بلس هنا عندي 3 كونستونت 3 على إكس كاري، غنخرج هاد 3 هادي، 3 بقات عندنا على برا فوا 1 سور إكس كاري. 1 سور إكس كاري شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي قلنا هي موان 1 سور إكس بلس كونستونت. دابا علاش؟ حيت هادي كتساوي هاهي موان 2 سور 3 إكس، وهاد بلس 3 على إكس كاري غندير لها هي 3 فوا 1 سور إكس كاري باش تجيكم باينة فوا 3 سور 3 فوا 1 سور 1 سور إكس كاري. دونك هاهي موان 2 سور 3 كونستونت إكس هنايا البريميتيف ديالها هي إكس كاري على جوج، 3 كونستونت بقات عندي البريميتيف ديال 1 سور إكس كاري هي موان 1 سور إكس. دونك شنو عطينا اف لي إكس إيكال، إذا عندنا 2 سامبليفيون مع 2، إذا فاش بقات لنا موان إكس كاري ولا موان 1 سور 3 إكس كاري بلس موان هي موان، إذا موان 3 فوا 1 سور إكس هي موان 3 سور إكس بلس كونستونت. إذا ندوزو لا 5e فونكسيون. إذا عندنا اف لي إكس عفوا، إذا عندي اف لي إكس إيكال، إذا موان 1 سور إكس موان 2 تو كاري. إذا دابا هنايا كنعرف واحد الحاجة، الديريفي ديال 1 سور أو. شنو هو الديريفي ديال 1 سور أو؟ هو موان أو بريم على أو كاري. دابا حتى حنا عندنا دابا هادي اللي عندنا هنايا، أو بصفة عامة في الطابلو عندنا بريميتيف ديال أو كاري أو بريم على أو كاري. شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي دابا ملي تكون عندك أو بريم على أو كاري، إذا مو غتحيد غنضربنا في موان 1 ولا في موان 1، البريميتيف ديالها هي موان 1 سور أو. متفقين؟ دابا أو بريم على أو كاري، فين أو بريم على أو كاري؟ دابا أو كاري عندنا هنا أو كاري شنو هي الديريفي ديال إكس ناقص جوج؟ هي واحد. دونك شنو عندنا اف لي إكس؟ شنو غتساوي دابا هاد اف لي إكس؟ هاد موان غنخرجها لها برا، هاد شنو هي هو الديريفي ديال إكس ناقص جوج، حيت الديريفي ديال إكس هي واحد والديريفي ناقص جوج زيرو، هي واحد. هاد واحد دابا هي هاد موان هي على إكس ناقص جوج أو كاري. دونك عندك أو بريم على أو كاري، أو بريم على أو كاري بريميف ديالها هي ناقص واحد على أو ديريكتومون. دونك غران اف لي إكس شنو غتساوي؟ هاد موان هي بقات عندنا، هاد موان ديال موان 1 ديالها هي بريميف ديال أو بريم على أو كاري قلنا هي ناقص واحد على أو، إذا هاهي فوا ناقص واحد على أو، أو هي هادي هي إكس ناقص جوج بلس كونستونت. دونك غران اف لي إكس شنو غتساوي دابا؟ موان في موان هي بلس، دونك 1 سور إكس ناقص جوج بلس كونستونت. إذا نعقلوا على البريميتيف ديال أو بريم أو كاري هي ناقص واحد على أو. نديرو ليكزومبل اللي موراه تا هو بحالو. إذا عندنا اف لي إكس إيكال 3 سور 2 إكس موان 3 أو كاري. دونك نفس الشيء عندك أو كاري وعندك الديريفي ديال جوج إكس ناقص 3 هي جوج، وعندك هنا 3. إذا أنت تخرج على برا وكتضرب في جوج باش تلقى الديريفي ديال هادي هي جوج، بما أنك ضربتي في جوج تقسم على جوج على هاد الشكل. إذا إيكال دابا بقى باقيين حنايا في لا فونكسيون في اف لي إكس. دابا 3 نخرج على برا هي 3 فوا، إذا شنو خاصنا هنايا بالديريفي ديال جوج إكس ناقص 3 هو جوج. إذا غندير شحال؟ غندير هنا جوج، غنضرب في جوج، بما أنني ضربت في جوج غنقسم على جوج ها هي. متفقين؟ إذا ضربت في جوج وقسمت على جوج، والثلاثة هي 3 ونكتب هاد 2 إكس موان 3 تو كاري. متفقين؟ دونك هادي شحال كتساوي دابا 3 على جوج؟ بقات عندنا 3 على جوج فوا هاد الجوج شحال هي الديريفي ديال جوج إكس ناقص 3. إذا ديك جوج غنحيدها وغندير بلاصة جوج إكس ناقص 3 بريم الديريفي ديال جوج إكس ناقص 3 على جوج إكس ناقص 3
او كاري. دونك عندنا او بريم لا اي او كاري، عندنا الفا كونستونت ماشي مشكل، او بريم لا اي او كاري، بريميف ديالها هي ناقص واحد على او. دونك غران اف ل اكس غتساوي 3 على 2 هي كونستونت فاش مضروبه. اذا بريميتيف ديال او بريم لا او كاري هي ناقص واحد على او اللي هي 2 اكس ناقص 3 بلس كونستونت. دونك غران اف ل اكس غتساوي هي موان 3 سور 2 1 سور 2 اكس موان 3 بلس كونستونت. إذا ندوزو ساتيام فونكسيون. إذا عندنا اف ل اكس إيكال، إذا عندنا 5 سور موان 2 اكس بلس 1 أو كاري بلس 3. دونك هنايا أو كاري، دونك الديريفي ديال قلنا ديال موان 2 اكس بلس 1 الديريفي ديالها هي موان 2، هنا عندي 5، إذا 5 غتخرج غنضرب في موان 2 نقسم على موان 2 ديريكتومون. دونك اف ل اكس غتساوي دابا هنا غنخرجو على برا ياك فوا، إذا فاش قلنا خاصنا نضربو هنا في موان 2 حيت الديريفي ديال موان 2 اكس هو 1 هو موان 2، غتبقى ليا موان 2، إذا ضربت في موان 2 هنا، إذا نقسم على موان 2 على موان 2 اكس بلس 1 أو كاري بلس 3. دونك ديريكتومون هنايا هاد موان 2 شحال قلنا هاد موان 2 5 sur moins 2 هي moins 5 sur 2 فوا هاد moins 2 هي الديريفي ديال moins 2x plus 1، هي الديريفي ديال moins 2x plus 1 لا moins 2x plus 1 au carré plus 3. دابا نعطيه بريميتيف، دونك غران اف ل اكس ايكال، دونك شنو عطينا دابا او بريم لا او كاري الديريفي ديالها هي moins 1 sur u، اذا moins 1 من عند دابا هنايا moins 5 sur 2 فوا، إذا البريميتيف ديال او بريم لا او كاري قلنا هي موان 1 سور او اللي هي موان 2 اكس بلس 1، البريميتيف ديال 3 هي 3 اكس بلس كونستونت، وهاد موان ضربوها في هاد المو غتمشي لنا موان من هنا وتمشي لنا موان من هنا صافي. هي هاد لا فونكسيون البريميتيف ديال هادي هي هادي. إذا ندوزو دابا الفونكسيون الثامنة. إذا عندي 2x فاكتور ديال x أو كاري بلس 3. دونك شنو هي العلاقة دابا هادي مع هادي؟ دونك لا شي يحسب الديريف ديال x كاري بلس 3، الديريف ديال x كاري هي 2x والديريف ديال 3 هي 0، دونك هادي راه هي شحال؟ 2x راه هي الديريف ديال x أو كاري بلس 3، متفقين؟ x كاري 2x حيدتو درت بلاصة x كاري بلس 3 بريم فوا x أو كاري بلس 3. دابا كنبسط الفونكسيون، دابا كنعرف أن u بريم فوا u أس r appartient Q étoile prévu de moins 1 en général, U prime fois U os R, je n'ai primitif ديالها هي U à la puissance R plus 1 à la R plus 1. متفقين؟ donc U prime fois U os R R هنا هو واحد، donc primitif ديالها مباشرة هي U à la puissance R plus 1 هي X au carré plus 3 à la puissance 1 plus 1 لا 1 plus 1 دابا 1 هاد البويسونس زدت عليها واحد plus constante 1 plus 1 لا هي 2، donc F ل X غتساوي هي x au carré plus 3 à la puissance 2 على 2 plus كونستون. نديرها ديريكتومون دابا هنا نحطو ديريكتومون هنا ماشي مشكل. دونك ندوز فونكسيون التاسعة. دونك اف لي اكس ايكال عندنا اكس بلس 2 على بويسونس 3 يو اس ار، ولا خاص واحد يو بريم الديريفي ديال اكس زائد 2 شحال هو واحد، دونك غادي نكتب على شكل ماذا؟ دابا الديريفي ديال اكس زائد 2 راه هي واحد، دونك هاد واحد اللي كاين على برا غندير اكس زائد 2 بريم، ها هي الديريفي ديال اكس زائد 2 هو واحد، غتبقى نفسها في اكس زائد 2 على بويسونس 3. دونك غرون اف لي اكس مباشرة اش غتساوي ليا؟ اذا يو بريم في يو اس ار هي يو اس ار زائد 1 على ار زائد 1، ار زائد 1 3 زائد 1 هي 4، دونك مباشرة عطينا هي اكس زائد 2 على بويسونس 4 على 4 بلس كونستونت ديريكتومون. بالنسبة للفونكسيون 10 إذا عندي اف لي اكس إيكال 3x موان 2 على بويسونس 4، دونك الديريفي ديال 3x ناقص 2 هي 3 ولكن عندك هنا 1، إذا اش غندير؟ غنضرب في 3 نقسم على 3، إذا نضرب في 1 على 3 ونضرب في 3 اللي نحتاجها في 3 عامل لي 3x موان 2 على بويسونس 4، متفقين؟ إذا ضربت في 3 وقسمت على 3، و3 شنو هي دابا 3 هي الديريفي ديال 3x ناقص 2، دونك اف لي اكس شحال غتساوي دابا؟ هي 1 على 3 في شحال؟ 3 غنحيدو وغندير بلاصة 3x ناقص 2 بريم في
3 إكس ناقص جوج على بويسونس 4. دونك غرون اف لي إكس غتساوي الكونستونت هادي 1 سيغ 3. فاش نضربوها؟ شنو هي بريمي ديال اي بريم فوا اي اس ار؟ هي اي اس ار زائد 1 على ار زائد 1. 4 غنزيد لها 1 هي 5. دونك تولي عندنا هي 3 إكس ناقص جوج على بويسونس 4 زائد 1 هي 5 على 5 زائد كونستونت. دونك غرون اف لي إكس هاد 5 نضربوها في 3 ولا عندنا 5 على 1 على 15 عامل لي 3 إكس ناقص جوج أس 5 زائد كونستونت. ندوزو فونكسيون 11. إذا عندنا اف لي إكس إيكال إكس كاري فاكتور ديال إكس أس 3 زائد 5 الكل أس 3. شنو هي العلاقة دابا إكس كاري مع إكس أس 3 زائد 5؟ الديريفي ديال إكس أس 3 زائد 5 هي 3 إكس كاري، وهنا عندي غير إكس كاري. دونك نضرب في 3 نقسم على 3 نفس الشيء، غتولي عندنا 1 سيغ 3 فوا شحال فوا 3 إكس كاري. إذا ضربت في 3 نقسم على 3 عامل لي إكس أس 3 زائد 5 أس 3. دونك بوتي اف لي إكس غتساوي 3 إكس كاري هي الديريفي ديالها، هاد 1 على 3 بقات عندنا 1 على 3، والديريفي ديال إكس أس 3 زائد 5 هي 3 إكس كاري. دونك 3 عفوا إذا 3 إكس كاري غنردها هي إكس أس 3 زائد 5 بريم عامل لي إكس أس 3 زائد 5 أس 3. متفقين؟ دونك هذه هي 3 إكس كاري هي الديريفي ديال إكس أس 3 زائد 5. دونك ممكن اي اس ار في اي بريم في اي اس ار معروفه البريميتيف ديالها، غنعطي البريميتيف مباشره. اذا 1 سيغ 3 بقات عندنا فوا بريميتيف ديال اي بريم فوا اي اس ار هي اي اس ار زائد 1 على ار زائد 1. اذا تولي عندنا اكس اس 3 زائد 5 اس شحال؟ اذا على بويسونس 4 sur 4 plus constante. Donc f de x égale 1, 3 fois 4 هي 12 fois x à la puissance 3 plus 5 à la puissance 4 plus constante. إذا ندوز على الفونكسيون الجاية. إذا عندي f de x égale cos de x. هادو ديجا شفناهم، إذا نذكرو. إذا عندي هنايا cos x moins cos x، هنا عندي sin x وهنا عندي moins sin x. إما كنبغيو نمشيو بالديريفي كنمشيو على هاد الشكل، الديريفي بريميتيف كنمشيو في هاد لو سونس هذا. دونك بريميتيف ديال cos x مباشرة هي sinus de x. دونك grand f de x égale sinus de x plus constante. بالنسبة ل 13 f de x égale sinus de x. Donc مباشرة grand f de x égale primitive ديال sinus x هي moins cos x. donc moins cos x plus constante. بالنسبة للفونكسيون الجاية cos ديال 3x، bien cos 3x cos ديال 3x. إذا بالنسبة لcos ديال 3x إذا كما كنعرف أن البريميتيف، ولا نمشيو بواحد الميثود اخرى ندير الحاله العامه. دابا عندي كومبوزي ديال لو فونكسيون بغيت نحسب الديريفي ديالها، شنو كيعطينا؟ هي جي بريم دو اكس فوا اف بريم ديال اش؟ ديال جي اكس. دونك شنو هي البريميتيف ديال جي بريم فوا اف بريم ديال جي اكس؟ شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي اف اون جي دو اكس. متفقين؟ الحاله العامه. دونك مشينا بغينا نخدموا بهذه الحاله حنايا، عندك دوك فونكسيون كوس اكس وعندك 3 اكس ياك. اذا خاصني نبين هذه بعدا. متفقين؟ غنمشي لكم دو ميثود، انا غندير لكم الحاله العامه هي هذه جي بريم دو اكس. دابا عندك لداخل هنايا 3 اكس ياك. اذا هنا كوس بحال عندك بريم ديال جي اكس. دابا جي اكس دابا هي اللي كتكون الدخلانيه، غندير الديريفي ديالها 3 اكس بريم هي 3 ياك، وانا عندك غير واحد. اذا نقسم على 3 هي متفقين؟ غنقسم على 3 ضربت في 3 اكس بريم. 3 اكس بريم هي 3. متفقين؟ اذا هاي 3 مقسومه على 3 بقات مزيانه فوا. دابا هنايا خاصك اف بريم دو اكس، خاصنا اف بريم. اشنو هي الفونكسيون اللي كندير فيه وكتعطيك كوس وكتعطيك الكوسينيس اكس؟ الفونكسيون اللي كنديري فيها هانت عندنا قلنا كوس اكس موان كوس اكس، هنايا سين اكس وهنايا موان سينس اكس.
دابا الكوسينيس اكس شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي السينوس اكس. دونك غندير لها دابا كوس اكس نرجعها هي السينوس بريم ديال 3 اكس. دونك هذه هي هذه متفقين؟ هذه هي هذه 1 على 3. دابا الديريفي ديال 3 اكس هي 3 قسم على 3 بقات 1 مشات. والديريفي ديال السينوس هو الكوسينوس ها هي 3 اكس. متفقين؟ دونك شنو هي البريميتيف ديال جي بريم؟ ها هي جي بريم فوا اف بريم ديال جي اكس. دونك بريميتيف هي اف غون جي دو اكس. دونك اف عندنا شحال هي اف؟ هاي اف بريم هي هذه اف هانتو اف. دونك سينوس ديال اش؟ ديال جي اكس اللي هي ديال 3 اكس بليس كونستون. دابا درت هذه ود 1 على 3 نقسم على برا هي 1 على 3. متفقين؟ دابا هي بريميتيف. دوزيام ميثود انا كنعرف ان مباشرة الا كانت عندنا الكوس ديال ا اكس بليس بي. شنو هي دابا ا ابارتيان ان غيطوال؟ شنو هي بريميتيف ديال كوسينوس؟ هي السينوس اكس ياك. دونك بريميتيف دابا ديال هاد لا فونكسيون هي شحال؟ هي 1 على ا ياك. بريميتيف ديال كوسينوس هي السينوس. دونك السينوس ديال ا اكس بليس بي بليس كونستون ديريكتومون. دونك غنجيو نديرو هنا مباشرة هادي اش نديرو؟ غران اف لي اكس كتساوي 1 على ا هي 3 ا ياك. اذا 1 على 3 مضروبة كوسينوس شنو هي بريميتيف ديالها؟ هي السينوس. دونك السينوس ديال ا اكس بليس بي هي 3 اكس بليس كونستونت. راه هي هادي نفسها. متفقين؟ اذا اللي بغاو يخدموا به يخدموا به. وبالنسبة البريميتيف ديال السينوس ديال ا اكس بليس بي هي 1 على ا كوس ا اكس بليس بي. علاش جاتنا واحد البريميتيف ديال السينوس هي موان كوسينوس. هاد موان خرج على برا. اذا ندوزو اذا اف لي اكس ايكال 1 موان كوس ديال 2 اكس. دونك اف لي اكس مباشرة شنو كتساوي؟ 1 بريميتيف ديالها هي اكس. بريميتيف ديال كوس ا اكس بليس بي قلنا هي 1 على ا. اذا 1 ا هي 2 اذا 1 على 2. بريميتيف ديال كوسينوس هي السينوس. دونك السينوس ديال 2 اكس بليس كونستونت. بالنسبة ل 16 اف لي اكس ايكال كوس ديال 3 اكس بليس بي على 2. اذا ديريكتومون غران اف لي اكس ايكال اذا 1 على ا هي 1 على 3 مضروبة في شحال؟ بريميتيف ديال كوسينوس هي السينوس. دونك السينوس ديال ا اكس بليس بي ديال 3 اكس بليس بي على 2 بليس كونستون ديريكتومون. بالنسبة للأخرى اف لي اكس ايكال موان 3 اكس بليس sinus de 1 sur 2p x. إذا كما كنعرفو أن البريميتيف ديال السينوس ا اكس بلس بي البريميتيف ديال هادي اش كتساوي؟ هي موان 1 سور ا كوس ا اكس بلس بي. ملي جاتنا هاد واحد البريميتيف ديال السينوس هي موان كوسينوس. متفقين؟ إذا ديريكتومون غران اف لي اكس ايكال موان 3 كونستونت فوا بريميتيف ديال اكس هي اكس او كاري سور 2. إذا بريميتيف ديال السينوس ا اكس بلس بي قلنا هي موان 1 سور ا. إذا موان 1 سور ا هي 1 سور 2 بي راه كونستونت فوا كوس ديال ا اكس 1 سور 2 بي اكس ا اكس بلس بي بلس كونستونت. دونك اف لي اكس ايكال اذا موان 3 سور 2 اكس او كاري. اذا لانفيرس ديال 1 سور 2 بي هو 2 بي 2 بي كوس ديال 1 سور 2 بي اكس بلس كونستونت. اذا شفنا لي تكنيك ديال لي بريميتيف ديال لي بولينوم بصفه عامه الفا فوا اكس على بويسونس ار بريميتيف ديالها معروفه وديال يو بريم فوا يو على بويسونس ار حتى هي معروفه يو بريم لا يو كاري حتى هي معروفه وديال كوسينوس والسينوس. اذا الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا اوتر تكنيك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.